بس انتبه انتبه عليه، هذا النكتار شوية جاف، يعني اذا يجي مفصص جامد. هذا شي يسوي؟ ياخذها يروح ينقعها بالمي وياكلها. بابا بابا انتبه انتبه، شوف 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 شوف، عود هذا كعك بالشاي، عود هذا قاعد ياكل كعك بالشاي. شلون لوتي؟ بابا انتبه انتبه، راح يروح بالمي ينقعها وياكلها. يعني هسه الطيور هم عندهم مثلنا كعك بالشاي ياكلون، واتوقع حتى عندهم مندي منسف. باوع نقعها، شوف هذا مفصص النكتار شوية، ها عيني. فهو شي يسوي؟ ياخذه يوديه بالمشربية ينقع وياكل. سبحان الله سبحان الله. نقعها بعد.